يا مساء الهنا، يا مساء السعادة، يا مساء التفاؤل على أحلى متابعين في الدنيا، متابعين يوميات دودو، إزيكم يا حبايبي عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة. هنعمل مع بعض كيكة شوكولاتة تحفة بصوص شوكولاتة، عايزة أقولك هنعمله في شفشق الخلاط بمقادير بسيطة وسهلة، وهتطلع معاكي بالارتفاع اللي انتوا شايفينه ده، هشة وطرية، وعايزة أقولك كأنك بتاكلي هوهوز أو نايتي حاجة كده، تدوب دوبان في البُق. وزي ما قُلنا صوص الشوكولاتة هنعمله في شفشق الخلاط بطريقة سهلة كده وبسيطة. حُطّي لايك بسرعة، ولو لسه ما اشتركتيش معايا في القناة اشتركي وفعّلي زر الجرس واعملي له متابعة على الفيسبوك. وبسرعة نصلّي على رسول الله عليه الصلاة والسلام، وننزل بنُص كوباية من الزيت، زيت تموين، زيت أي نوع زيت، تمام؟ وكمان عليه نُص كوباية من الحليب، ونُص كوباية من السكر البودر ولازم يكون بودر. ونص كوباية من الكاكاو الخام أهو. هم 4 حاجات للصوص، وهنضربهم هيدينا قوام تقيل كده وجميل جدا. حبة يبقى خفيف شوية، ممكن تزودي حبة حليب أو حبة زيت أهو. وهنزل كده في مج، هاخد كل الخليط ده كده بالسباتولا. وطبعا عندي هنا صوص الشوكولاتة فاتح شوية، لأن الكاكاو فاتح، عايزاه يبقى غامق زي الشوكولاتة. هاتي الكاكاو غامق، تمام. ما شاء الله عليه تحفة، ولا محتاج بقى ادخله التلاجة ولا اي حاجة. طب لو طلع معاكي خفيف، دخليه التلاجة هيجمد معاكي ويتقل ويبقى زي ما انتوا شايفين. هنكونوا جنبنا بقى على الرخامة، وهننزل في الشفشق من غير ما نغسل ولا اي حاجة، عشان احنا عايزين كل اللي في الشفشق ده. ب4 بيضات بدرجة حرارة المطبخ، وهنزل عليها ب1/4 معلقة صغيرة من الفانيليا السايلة، وكوباية ونص من السكر والحبيبات العادي. ضفت كوباية، ودي نص كوباية. طبعا انا بعاير بالمج العادي بتاع الشاي، ودي كوباية زيت زي ما قلنا، زيت تموين او زيت من العادي مفيش مشكلة. وكوباية ونص من الحليب. ضفت كوباية، وهجيب نص كوباية حالا اهي. هضيف معلقة خل اهي. هضيف الاول الكاكاو، معلقتين من الكاكاو، معلقتين 3 معالق كده حسب ما انت حابة لون الكيك. انا ضفت هنا معلقتين ونص كده، زي ما قلت لكم عندي الكاكاو فاتح. معلقة خل، وهجيب رشة ملح ما بين صوابع ايديا كده، وهضرب كل الخليط ده في الشفشق. هيصبح معايا سايل كده. هنسمي بسم الله ونجيب بقى ايه الدقيق بتاعنا. هعاير كوبايتين من الدقيق، كوبايتين بس. عايزة اقولك المقدار ده مظبوط 1000000%. لازم تنخلي كده عندك الدقيق، اي نوع دقيق. الدقيق اللي انا مستخدماه اسمه الكوثر، متعدد الاستخدامات او الاغراض. دي تاني كوباية هضيف عليها كيك شيف، كيس من الكيك شيف او البيكنج باودر، باكو بحاله كده، وهنخله برضو. وبعد كده هنجيب بولة وننزل بقى بالخليط. حط لايك واعملوا شير للفيديو، بجد حلو جدا، وجربي الكيكة دي هتعجبك جدا. هانزل كده بالخليط. انتوا عارفين ولادنا بقى كل سنة وانتم طيبين، بيمتحنوا، عايزين بقى كده مع كوباية شاي بلبن حاجة مسكرة، أو كوباية شاي أو كوباية نسكافيه. بجد يعني تحفة، تظبط دماغهم كده، وربنا ينجحهم كلهم يا رب. وهانزل بالتدريج كده بالدقيق. وطبعا عندي البولة ضيقة بس على مين هفضل وهحاول مش هغير البولة. زي ما بنقول احنا في أيام امتحانات ومش فاضيين، بنذاكر بقى وكده. فهاضيف الدقيق شوية بشوية، وهاقلّب شوية بشوية برضه، وإن شاء الله هيبقى ماشي حالها يعني. أهو. عايزة أقول لكم أمي لو الله يرحمها لو موجودة كان دايمًا تقول لي: "يا بنتي لو رزقِك ضيّق آآ زوّد معونك أو كبّر معونك." يعني حتى لو رزقنا ضيّق نكبّر معوننا، بس والله الوقت بس.
هاقلّب بشويش كده، لو عندكم بقى مثل للي أنا فيه ده اكتبوا لي تحت في الكومنتات. لو رزقك ضيّق وسّع معونك، أيوه كانت بتقول لي كده الله يرحمها. عايزة كلّه يترحّم عليها في الكومنتات، وكمان ربنا ينجّح ولادكم، وادعوا لولادنا وولادكم ربنا ينجّحهم ويوفّقهم يا رب، والامتحانات تبقى سهلة وميسّرة، وكمان آآ قولوا لي بقى أمثالكم إيه على الحاجات لمّا تبقى عندِك حاجة ضيّقة وكده، بس أهي مشي حالها الحمد لله. بس طبعًا فضلت بشويش، بشويش عشان ما حاجاش تتدلق، فالحمد لله ربنا ستر وجِبت بقى عندي صينية هنا وضِفت فيها معلقتين كده من الزبدة البلدي، عايزة أقول لِك كإنِّك عاملة بقى الكيكاية دي بزبدة حتة الزبدة دي اعمليها في أي نوع كيكات أو تورتات بتفرق جدًا، يعني حتى لو ضايفة بس معلقة أو معلقتين كإنِّك أنتِ عاملة الكيك كلّه بزبدة بلدي، فاهمين؟ أو سمنة. الزبدة بقى أو السمنة ما بتخلّيش عندِك الكيكة تلزق في الصينية أيًا كان بقى هي نوعها بايركس أو جرانيت يعني أو ألمونيا أو أي نوع يعني. دهنتها كده بالزبدة البلدي الخطيرة، وهانزل بقى بسم الله كده ونصلّي على رسول الله عليه الصلاة والسلام، وبشويش أهو طبعًا لازمًا قبل ما تنزلي في الصينية اضربي الكيك قبل ما تصُبّيه. أنا دلوقتي حالًا باصُبّه ونضبط بقى الصينية بتاعتنا ونسمّي بسم الله، وما ننساش المثل بتاعنا، لو رزقك ضيّق وسّع معونك، وبجد مش هتحصل تاني، يعني لازمًا إن أنا كنت جِبت بولة أكبر أو حاجة، بس عدِّت على خير. هانزل بكل الخليط كده بالسباتولا وعندي صوص الشوكولاتة ما شاء الله كل ما بيقعد على فكرة بيغمق، وهادخّلها على درجة حرارة 180 بتاخد نُص ساعة ل40 دقيقة حسب الفرن بتاعِك. ندّي خبطتين وندخّلها ونغمّض ونفتّح، الله أكبر! طلعت ما شاء الله عليها، تبقى لسه طالعة كده من الفرن، تروحي نازلة بصوص الشوكولاتة عليها. هانزل كده برضه بالسباتولا واللي احتاجت بقى إن أنا أسقيها ما شاء الله هي هشة وطرية وزي الفل. ارتفاعها كويس جدًا ما شاء الله عليها مستوية، وعايزة أقول لكم بجد عاملة زي النايتي كده وكأنِّك بتاكلي هوهُس بتدوب دوبان في البُق. جرّبوها زي ما باقول لكم في أيام الامتحانات دي والشتا مع كوباية لبن أو كوباية شاي بلبن تحفة، لولادِك كده وهُم بيذاكروا تزوّد تركيزهم وتعجبهم إن شاء الله. وسِبتها بقى لمّا بردت زي ما باقول لكم كل ما بتبرد كل ما صوص الشوكولاتة عندي بيدّيني اللون الغامق. وقُلت لكم كمان هو ليه كان فاتح مش غامق عشان خاطر الكاكاو. تمام، وعندي هنا قطّعتها زي الجاتوه كده، وكان عندي كمان الإسبرينجل ده حطيتها كده، ده شوكولاتة كل ما شاء الله أمّا بتحطّي لها حاجة بتفرق معاكِ، وكمان طبعًا دول أنا ما اشتريتهمش بصراحة هو كان عندي من ساعة ما عملت التورتاية لو تفتكروها، وكمان كان عندي الإسبرينكل ده بتاع الشوكولاتة، فمشيت حالها أهو، أو الفورميسال حاجة كده بقت تحفة، كإنِّك جايبة دستة جاتوه من برّه. عملناها بطريقة سهلة وبسيطة طالعة ما شاء الله من الصينية الله أكبر عليها مستوية من فوق ومن تحت وحاجة كده تاخد العقل، تستاهل منِّك مليون لايك وشير واكتبوا لي أمثالكم تحت الفيديو، ويا رب تنال إعجابكم إن شاء الله، هاكتب لكم مقاديرها تحت في الكومنتات. بُصّوا الجمال كإنِّك بجد قطعة جاتوه أكيد لو جايباها من برّه مش هتبقى بالجمال ده وبالحلاوة دي وأنتِ اللي عاملاها بإيدِك، وكمان بُصّوا مفرّغة قد إيه وحلوة وارتفاعها زي ما قُلت لكم جميل جدًا، والقطعة كده تملى العين مُشبعة وحاجة كده خطيرة. يا رب يا حبايبي الفيديو ينال إعجابكم وما تبخليش عليَّ باللايك وكمان كومنت حلو منِّك وسلام عليكم. تذوقي بقى وادعي لي. بُصّوا جمالها، ما خدتش مننا وقت والله العظيم خالص، نُص ساعة تكوني عملتِ أحلى جاتوه شاتوه أو جاتوه بالشوكولاتة أو